السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنكمل إن شاء الله في الفيديو الرابع في شابتر الميكانيكال فنتيليشن. خلصنا من كل الميكانيكال فنتيليشن، المود تبعه والبوزيتيف والنيجاتيف. ندخل اليوم على القسم الثاني من الشابتر اللي هو بيحكي عن الفنتيليتر سيتنج. سيتنج يعني فينا نقول باللغة العامة زي إعدادات، بعض المصطلحات اللي احنا كنا نشوفها نتعرف عليها. تمام، باراميتر، قياسات، كنترولز. أول سيتنج عندنا ايش اسمه؟ فريكشن او فراكشن. فراكشن لا، فريكشن احلى. فريكشن اوف انسبايرد اوكسجينيشن، اسمه فريكشن اوف انسبايرد اوكسجينيشن، اف اي او 2. هاي فريكشن اوف انسبايرد اوكسجينيشن، هذا معناه بسموه الاكسجين فريكشن. هذا بالمختصر نسبة الاكسجين بالنسبة للهواء الداخل للمريض، هذا هو الفريكشن. the percent of oxygen concentration، تركيز الأكسجين that patient is received اللي بتلقاها المريض from ventilator between 21 ل 100. يعني نسبة، هو الفريكشن عندنا من 21 ل 100. ليش؟ لأنه في الهواء الجوي نسبة الأكسجين 21، تركيز الأكسجين في الهواء الجوي 21. بدخل المريض تركيز من 21 ل 100 حسب الهواء اللي دخله. قال لي روم اير واي هو 21 اكسجين، معروف هذا هواء الغرفه في الفريكشن 21. لكن نحن بندخله من حسب الجهاز طبعا. ممكن نحطه على اللي احنا لما نكون احنا شغالين على ميكانيكال فنتيليشن ممكن نغير فيها. فالفريكشن هو نسبة الأكسجين بالنسبة لإيش؟ للأكسجين في اللي دخل بالنسبة للهواء بشكل عام. تمام؟ قال لي هنا initially بداية patient placed in the high level of friction، يعني في البداية أنا بحطه على مستوى عالي من الفريكشن. أو بيجي على المستشفى بيكون عنده، بما إنه ميت أو مغمى عليه أو كذا، بيكون عنده الأكسجين واطي، فأنا بدي أحاول أعوضه، فبحطه على مستوى عالي من الفريكشن 60 فأعلى. تمام، إذا مهم جدا في البداية حط لي إياه على هاي فريكشن، أكسجين عالي 60 فريكشن فأعلى. that subsequently change in friction are based on ABG، وبغير انا الفريكشن حسب الاي بي جي. حسب مين؟ الساتوريشن اكسجين. لما بلاقي انا الاكسجين ساتوريشن عنده وصل 197، نزل مين؟ نزل الفريكشن. اما لقيت عنده الاكسجين الساتوريشن 80 و90 واطي كتير، علي الفريكشن. تمام، فاللي بيحدد لي هو الاي بي جي هو الساتوريشن اكسجين. طيب فور انفانت للاطفال، سبيشالي البريماتيور انفانت اللي لسه مش ناضجين، هاي ليفل اوف فريكشن، تمام، اكثر من 60% should be avoided. صح، هاي ليفل اوف فريكشن، وقال لك كان should be avoided، لازم نتجنب انه يكون ممنوع نحط هاي ليفل اوف فريكشن. مش قلنا احنا فوق لان بدك تحطه في البدايه هاي 60 فاكثر في الاطفال، وخاصه اللي عندهم بريماتيور انفانت ممنوع يكون عنده هاي فريكشن، ممنوع تكون اكثر من 60 الفريكشن عنده. ليش؟ قال لي oxygen toxicity، تسمم الأكسجين is concerned when friction of greater than 60 for more than 24 ساعة. لو ضل friction أعلى من 60 لمدة 24 ساعة بدخل في تسمم الأكسجين. تمام؟ عند البالغين ممكن أبلش على 100 عند البالغين، لكن الأطفال بلش على 60، لكن واحد بالغ لا. في الانفانت والبريماتيور تمام لازم إيش؟ هدولا تتجنب يكون أعلى من 60، لأنه يصير عنده أكسجين توكسيسيتي مهمة جدا. لو الفريكشن صار أكثر من 60 لأكثر من 24 ساعة هذه مشكلة كبيرة. فإيش يعني أكسجين توكسيسيتي؟ ممكن يصير لو الأكسجين الفريكشن أعلى من 60 لأكثر من 24 ساعة. عرفنا شو يعني فريكشن؟ الفريكشن مهم جدا. إذا في البداية أنا ممكن أحطه على 100، لكن لفترة قصيرة عشان أعوض النقص، ما بخلي أنا على 100، لأنه 100 طويلة ممكن يدخل في إيش؟ في أكسجين توكسيسيتي. هذا إحنا عادة بنستعمله عشان يخلي نسبة الأكسجين عالية، إنها ما تقلش اللي هو أكسجين ساتوريشن عن 90. تمام، وعليها أنا بحدد هل أعلي الفريكشن ولا أقل. السيتنج الثاني اللي هو التادل فوليوم. التادل فوليوم هو حجم أو كمية الهواء التي يعطيها الجهاز للمريض، بسميه تادل فوليوم. فذا فوليوم اوف اير، حجم الهواء ديليفرد الذي يسلم تو بيشنت للمريض during ventilator with each beat breath، يعني كل نفس، مش بكل دقيقة، كل بريث. قديش الهواء اللي بيدخل للمريض عن طريق الجهاز بسموه تادل فوليوم، كل نفس وليس كل دقيقة. تمام، كل شهيق وزفير. ذا فوليوم فنتليتور تايدال فوليوم 10 ل 15 مللي لكل كيلوغرام. كانوا زمان يقولوا لنا انه احنا لما بدك تحسب التايدال فوليوم او بلاش، الاكسجين الجسم بده 6
ل 8 مللي كل كيلوغرام، 6 ل 8 مللي كل كيلوغرام. اليوم صار يقول لك 10 ل 15، هم بيقول لك الفوليوم، طلع الفوليوم 10 ل 15 لكل ايش؟ لكل كيلوغرام اوف بودي ويت، وير traditionally يوز، هذا استخدام تقليدي. ذا لارج ترى الفوليوم may lead to violent trauma، ترى الفوليوم العالي ممكن يدخلك في فولتران تروما، aggravate the damage inflicted on the lung، تعمل لك دمج في اللنج. for this reason، هذا السبب لو ابتدى الفوليوم، هاي زي ما قلت لكم زمان كانوا يقولوا حط 10 ل 15، لكن لقوه عالي ممكن تدخل ايش في فولت تروما. تمام، فقال لك وطي ترى الفوليوم، خليه انه من 7 ل 9 ملي لكل كيلوغرام. حتى مرة حكوا الدكتور حكى لنا اعتقد 6 ل 8، مش هنختلف كثير يعني. انتوا فرع هو الكتاب تبعكم 7 ل 9، هي حتى هنا معديين 7 ل 8. تمام، هي الافضل 7 ل 8. 7 ل 8 ملي لكل كيلوغرام ناو ريكومندد. تمام، فبتحسب انت عشان لو انت جاك في المستشفى قال لك سؤال، مريض وزنه قديش؟ وزنه 50 كيلو، احسب له ترى الفوليوم، اعتبر انه 7 لكل كيلوغرام، 7 ملي، بتقول له 50 ضرب 7 ملي بيطلع 350 ملي بده، هذا ترى الفوليوم في النفس. لو وزنه 83 كيلو بتقول 80 ضرب 7 ويساوي 560. احنا بشكل عام بيعتمدوها اللي هي 500 ملي في المستشفى بدون ما يحسبوا. تمام، عشان نمنع ايش؟ الفولت تروما، عشان نمنع الفولت تروما. ايش يعني فولت تروما؟ فولت تروما، فولت تروما اسمها اللي هي تورم بالرئة، ناتج لما تكون كمية الهواء كبيرة في اللنج. انت فقط هذا القانون مهم جدا، 7 ل 9 ملي لكل كيلوغرام، هذا الموصف فيه عشان تحسب ترى الفوليوم. نيجي على مصطلح ثالث اسمه بيك فلو، او بسموه الفلو ريت. بيك فلو او بسموه فلو ريت، هذا معدل او سرعة تدفق الهواء للمريض، يعني سرعة دخول الهواء للمريض بسموه الريت، ريت معدل. فلو ريت سرعة الدخول، او بيك فلو، يا بيك فلو او فلو ريت. فلو اوف جاز، تدفق الغاز او الهواء، used to deliver المستخدم لتوصيل ايش؟ ميكانيكال بريث، كل نفس to the patient، معدل انسياب الهواء اللي جاء للمريض. قال لي the speed of delivering air per unit of time، سرعة delivering تسليم الهواء في اليونت اوف تايم، في وحدة من الوقت. فبس بير يونت اوف تايم هذه قياسه. لتر بير بسموه لتر بير مينت، لتر بير هي قياس الفلو ريت، لتر بير مينت يعني كم لتر بوصل للمريض الهواء في الدقيقة، سرعة هذا. هذا هو بسموه الفلو ريت او البيك ريت. قال لي ذا هاير فلو ريت، ركز ركز ركز، هاير فلو ريت لما يكون عالي، ذا فاستر بيك airway pressure is reached and shorter the inspiration. ايش يعني؟ عيد. قال لي في حال كان عندي انا هاي فلو ريت، تمام، the faster peak، تمام، airway pressure is reached and shorter inspiration. ايش يعني shorter inspiration؟ يعني انت بدل ما كان inspiration يكون مثلا 2 ثانية صار 1 ثانية. ليش؟ لانه انا اصلا انا بدي ادخل لي مثلا في النفس الواحد 500 ملي. تمام، ال 500 ملي هذول لما يدخلهم حسب اذا كان سريع بدخلهم بثانيه، كان بطيء اللي هو الفلوريت بدخلهم بثانيتين. فكلما كان اسرع الفلوريت كلما كان اللي هو النفس قصير. تمام، وكلما كان ابطا لما انت بتكون توصيل 500 ملي بطيء راح تطول النفس ياخذ مده اطول. هذه يعني السرعه مع اللي هو الشورت الانسبيريشن عكسيه. لما كان هاي فلو ريت بيقول له شورتر انسبيريشن، لو فلو ريت هاير او لونجر انسبيريشن، ما تنسوهاش. فقال لك هاير فلو ريت هو فاستر بيك اوف ذا ريتش اند شورتر انسبيريشن، واللور فلو ريت لونجر انسبيريشن. كل ما كان الفلو ريت عالي كل ما ايش؟ قل الانسبيريشن. كل ما كان الفلو ريت واطي كل ما زاد الانسبيريشن. قال لك كان 4 لتر في الدقيقة عشان اخذ 500 ملي لتر كل نفس. قال لك معدل سرعة انسياب هنا 4 لتر، 2 ل 4 لتر في الدقيقة، 2 ل 4 لتر في الدقيقة. تمام، يعني كلام عام، انت اعرف انه الفلو ريت سرعة دخول الهواء، انا بدي في النفس الواحد 500 ملي. تمام، فلو كان بطيء الفلو ريت
راح انا اطول النفس عشان يدخل 500 ملي. لو كان الفلو ريت سريع راح اقصر النفس لانه اصلا سريع خلاص. فهاي فلو ريت شورتر بريث، لور فلو ريت لونجر انسبيريشن، تنسوهاش مهمه جدا. فهم. المهم الرابع ايش اسمه؟ ريسبيريشن ريت. في فرق بين الفلو ريت وفي فرق بين الريسبيريشن ريت. الفلو ريت سرعه النفس او يسموه البيك ريت، لكن الريسبيريتوري ريت اللي هو الار كم نفس في الدقيقه بسموه ايضا بريث ريت، وايضا فريكوانسي اف. فريكوانسي يعني التكرار، يعني كل كم بتكرر، يعني في الدقيقه كم مره تكرر التنفس، كم نفس في الدقيقه. يا بتقول ريسبيريتوري ريت او بريث ريت او فريكوانسي اف. هو number of breath the ventilator while delivered per minute. تمام. كم نمبر اوف عدد البريث التنفسات اللي الجهاز بيوصلهم في الدقيقة. قال لك طبيعي من 10 ل 16 بير منت، 10 ل 16 نفس في الدقيقة. لو قال لك في النفس الواحد هذا طلع الفوليوم، ركزوا. لو قال لك كمية النفس الهواء في النفس الواحد في الون بريث، لكل بريث هذا ايش؟ طلع الفوليوم. لكن لو قال لك في لكل دقيقة هذا الفريكوانسي او respiratory rate. total respiratory rate equal patient rate pulse ventilator rate. يعني قال لك لما بدك تحسب معدل تنفس الكامل للمريض، تحسب اللي هو بتنفس تلقائي زائد اللي جهاز بطيء. The nurse double check، بيعمل double check the function of ventilator by observing the patient respiratory rate. يعني كيف اعمل double check؟ بدي افحص، انا حطيت المريض على 12 ريت، بدي اشوف هل هو بتنفس 12 ولا لا. For adult patient للبالغين and older children والكبار السن with COPD reduce total volume و reduce respiratory rate. الكبار السن والأطفال كلهم اللي معهم COPD، مرضى COPD يا جماعة الخير قلت لكم أنا، خلي الأكسجين ساتوريشن عندهم من 88 ل 92، لأنه COPD عنده resistance airway، عنده الأكسجين دائما واطي، متعود هو على أكسجين واطي، تحطه عالي لا. فدائما قللوا التوتال فوليوم عشان اقلل الاكسجين وقلل له الريسبيراتوري ريت. تمام. قال لي for infant and younger children small total volume and higher respiratory rate. ركز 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 ركز. عيد. قلنا كبار السن البالغين والكبار اللي معهم سي او، يعني انت حط بشكل عام مرضى السي او بي دي ريديوس total volume وريديوس الار قلل total volume ومعدل التنفس. لكن الانفانت الأطفال واليونجر تشيلدرن الصغار والأطفال قال لك مش ريديوس تدل فوليوم، قلل. هنا قلنا في السي او دي قلل ريديوس، قلل تدل فوليوم وقلل الار. لكن في الأطفال قال لك هو أصلا عندهم هم أصلا سمول تدل فوليوم، يعني حجم الهواء اللي بيدخل في نفس الواحد قليل. ليش؟ لأنه أصلا هو عنده اللنج صغيرة، فطبيعي يكون عنده سمول تدل فوليوم. ما قلناش ريديوس، ما قلناش قلل، قلنا هو عنده اصلا سمول تدل فوليوم اند عنده هاير ريسبيراتوري ريت. طبيعي بما انه اللنج صغيره، تمام، فانا بدي اسرع ريسبيراتوري ريت، بدي اسرع عشان ادخلها ايش؟ هواء كافي في الدقيقه. انا كنت بدي ادخل مثلا 2 لتر في الدقيقه. البالغين حجم اللنج عندهم كبيره بدخل في 10 انفاس، لكن الصغار لا بده 20 نفس مثلا 30. عيد. السي او بي دي قللت هذا الفوليوم وقلل الار. لكن في الاطفال هم عندهم سمول لانج، سمول تدل فوليوم. ليش تقللوش؟ هو اصلا سمول تدل فوليوم عندهم. فعشان سمول تدل فوليوم الهواء اللي بيدخل في النفس الواحد سمول، فبالتالي يعمل لي هاير ار علي الريسبيراتوري ريت. بدل ما يكون 16 في الدقيقه خليه 30 25. تمام. ركزوا، سي او بي دي قلل لي تدل فوليوم والار. لكن في الاطفال والتشيلدرن ايش بدك تعمل؟ هم عندهم سمول تدل فوليوم لكن زود لي عندهم سمول مقابل السمول تدل فوليوم عندهم هاير ار. يعني مثلا في البالغين اعيد عشان توضح اكثر، تلاقي عندهم هاي تدل فوليوم كبير او لارج تدل فوليوم وعندهم لور ريسبيراتوري ريت. انا مثلا بدي كميه الفوليوم 500 ملي بدخلها في 10 انفاس، لكن في الاطفال العكس، بدخل 250 ملي في 20 نفس. تمام، عكس بعض. سمول تدل فوليوم هاير اللي هو ريسبيراتوري ريت، اما هاير تدل فوليوم سمول ريسبيراتوري ريت. ركزوا مهمه جدا. الشيء الخامس اسمه هنا مينت فوليوم، اللي بسموه في اي. تمام، مينت فوليوم. هذه المينت فوليوم هي بالمختصر معناها ايش؟
هي حجم الهواء الخارج من المريض كل دقيقة، اسمها منت دقيقة، فوليوم حجم، منت فوليوم حجم الهواء اللي خارج في الدقيقة الواحدة، منت فوليوم اختصارها في اي عكس بعض، هي منت فوليوم تمام، هي الفي اي فمن هنا كمية الهواء اللي خارجة من المريض منت فوليوم، كمية الهواء اللي خارجة من المريض وين؟ في المنت، في الدقيقة. هي the volume of كمية expired air الهواء الخارج in 1 minute، تنسوهاش، هذه minute volume اختصارها في اي. قال لي عشان تحسب المينت فوليوم يا الله مع السلامة. تتذكروا لما كنا نحسب الهارت ريت او نحسب الكارك اوتبوت اللي هو كمية الدم اللي طلع من القلب في الدقيقة، ايش كنا نعمل؟ كنا نحسب كم مرة بنبض في الدقيقة وقديش بيطلع الدم في كل نبضة، وهنا كذلك بدي اشوف انا كم نفس في الدقيقة وقديش بيطلع هو في كل نفس، فبحسب انا هذا اللي هو مينت فوليوم ايش تساوي؟ في تي اللي هي هنا ترى الفوليوم احنا عاكسين كله طبعا، يعني المفروض تكون ايش؟ تي في، لكن تي في تلفاز ما ينفعش، فالفي تي هي اختصار لترى الفوليوم تمام، نضربها ايش ترى الفوليوم؟ كمية الهواء في نفس الواحد ضرب الفريكوانسي اللي هو الهارت ريت، فانت عشان تحسب المينت فوليوم كمية الهواء اللي بيدخل المريض في الدقيقة الواحدة سهل، احسب لي كم مرة بتنفس في الدقيقة ضرب قديش بتنفس في كل نفس، كم مرة في الدقيقة بتنفس يعني اللي هو الفريكوانسي الهارت اللي هو الريسبيراتوري ريت، طب قديش كل نفس في الدقيقة بتنفس، يعني قديش كمية الهواء في النفس الواحد، هي التوتال فوليوم قلنا عنها. عشان تحسب المينت فوليوم بتقول له توتال فوليوم ضرب فريكوانسي، سؤال هبل بدوش حفظ، اللي فهم بحله. قال لي in a patient with head injury المريض اللي معاه إصابة في الرأس respiratory alkalosis may be required to promote cerebral vasoconstriction، يعني ممكن احنا نحفز يصير معاه respiratory alkalosis. ايش يعني respiratory يعني قال لك المريض اللي معاه head injury ويكون معاه respiratory alkalosis يعني عنده السي او 2 واطي، may require ممكن نتطلب له promote cerebral vasoconstriction، required to promote نحفز السيربرال فازو كونستريكشن. شو قلنا؟ السي او 2 العالي بيعمل فاز دايليشن، السي او 2 العالي بيعمل فاز دايليشن والواطي فاز كونستريكشن على البرين صح؟ فلما كان السي او 2 هنا ريسبيراتوري الكالوسيس عفوا انا اعيد فهمت غلط، الهيد انجري صوت في الراس، قال لك الريسبيراتوري الكالوسيس ممكن نطلبها احنا عشان نحفز فازو كونستريكشن. ليش؟ هيد انجري يعني عنده صف الدماغي عنده نزيف، فانا بدي احاول اعمل فازو كونستريكشن، كيف؟ دخل المريض في ريسبيراتوري الكالوسيس بيقل عنده السي او 2، لما يقل السي او 2 بيعمل فاز كونستريكشن تمام، فقال لك في الهيد انجري اصابات الراس ممكن احنا الريسبيراتوري الكالوسيس ريكوايرد نتطلب ان نعملها للمريض عشان نحفز الفازو كونستريكشن. ايش يعني الكالوسيس؟ يعني السي او 2 واطي يعني بيعمل فازو كونستريكشن على البرين بقلل النزيف، مهمه جدا. في الهيد انجري ممكن نعمل له ريسبيراتوري كالوسيس عشان نحفز فازو كونستريكشن. ليش؟ قلنا السي او 2 العالي فازو دايليشن للدماغ، السي او 2 الواطي بيعمل فازو كونستريكشن للدماغ. قال لي with this resilient resultant decrease in ICB اللي هو intracranial pressure مع قلة الاي سي بي، وايضا بنقلل الاي سي بي، فبتقلل ايضا الاي سي بي اللي هي ايش؟ لما يصير فازو كونستريكشن بيقل انتراكرينال بريشر لانه بيقل الدم رايح الدماغ فبيقل انتراكرينال بريشر. So the total volume and respiratory rate increase hyperventilation اذا ذاكرين من الاي بي جي قلنا لما انا بدي اطلع السي او 2 عالي زود الفنتيليشن، زود مين؟ الفنتيليشن عشان اطلع السي او 2 وتدخله في respiratory alkalosis. فقال لك في الانجري ترى الفوليوم كبره والريت عليه عشان نعمل الكلاين للبي اتش. while in patient with COPD المريض اللي معاه COPD baseline الاي بي جي ريفلكت ان elevated CO2، طبيعي تلاقي في الاي بي جي عنده السي او 2 عالي. should not hyperventilated ممنوع تحطه على hyperventilated لانه اصلا متعود على السي او 2 عالي. Instead, the goal should be restoration of baseline of plasma CO2. يعني هنا بكون عنده عالي بحطوش على بيس، يعني بحطوش على فوليوم عالي لدرجة انه عنده السي او 2
انه هنا عنده متعود على السي او 2 عالي، لا يفضل انه يكون عنده واطي عشان ايش؟ احقق الكلام، احقق الالكالوز. فقال لك انه المرضى السي او بي دي البيس لاين اي بي جي هي اساسيه بتعكس انه عنده دائما السي او 2 عالي، فهذا ممنوع لما لهم هايبر فنتيليتد. قال لي استبدا من ذلك الجول تبعنا انك تحافظ على السي او 2 تكون شويه عاليه، انت عارفها يعني وين. ست شيء عندنا اسمه inspiration expiration ratio اللي قلناه قبل شويه، معدل الشهيق بالنسبه للزفير في كل نفس. قال لي هنا ratio of inspiration time to expiration time الوقت تبعهم during breath اثناء النفس usually set بحطوا 1:2، يعني وقت الزفير الشهيق 1 بينما الزفير، يعني انا لما بدي اتنفس خذ شهيق ثانيه زفير ثانيتين، خذ شهيق ثانيتين زفير 4، خذ شهيق 4 ثواني طلع زفير 8 ثواني، فهو 1:2. تمام. فهي قال لك كان تنظيم عمل الوقت تاعنا، تنظيم عمل الوقت. فقال لك هو معدل الاي اي ريشيو 1:2، 1 انسبيريشن 2 اكسبيريشن. بقول لك كان هي 20 تقسيم ريسبيراتوري ريت، بتقسم 20 على ريسبيراتوري ريت، ممكن تطلعها يعني النسبة. في شيء اسمه هنا صاي، هذه صراحة ما كانتش معنا احنا في كتابنا، انا عرفتها من هنا. الصاي هي معناها التنهيدة، هو الديب بريث، فالاسم الثاني الديب بريث هي الصاي. تمام، صاي هي الديب بريث، بريث that has greater volume than persist total volume، يعني هي نفس تاخذه انت اعلى من total. انا نفس عادي total volume عندي مثلا 500، لكن لما باخذ ديب بريث اخذت اعلى من total volume. تمام. قال لي يوجوالي 1.2 ل 2 تايم total volume، يعني بيكون حجمه ضعف نص مره او ضعف مره من التوتال فوليوم. يعني انا مثلا باخذ توتال فوليوم، هو بيقول قال لك مره ونص او مرتين من توتال فوليوم. لو انا باخذ توتال فوليوم 500 بكون هو هذا 1000 او 1500 او 2000. تمام. فقال لي انه هذا الصاي هي الديب بريث معناها. تمام، هي الديب بريث. البريث الثاني بيكون اكثر من التوتال فوليوم، ذا بريث سيست يعني اعلى من توتال فوليوم. قال لي يوجوالي 1.5 ل 2 تايم ذا توتال فوليوم، هو اعلى بمره ونص او مرتين من التوتال فوليوم. ات بروفايد هايبر انفليشن اند بريفنت اتيلاكتسيس. هذا بنعمل احنا في المستشفى ليش؟ نمنع الاتيلاكتسيس. خد دي بريث بتعبي الالفيولاي في اللنج فبتمنع انكماش الالفيولاي. قال لي الساي فوليوم حجمها يوجوال فوليوم 1.5 ل 2 تايم تايدال فوليوم، يعني ضعف او ضعف ونص، ضعف ونص او ضعفين من التايدال فوليوم. هذه الساي. تمام، هذه هي الساي، هي يعني حجمها لو لك ايش هي الساي فوليوم قول 1.5 ل 2 من التايدال فوليوم الاصلي. قال لي الساي ريت في عندك ساي فوليوم 1.5 ل 2 ضعف الاصل، ضعف التايدال فوليوم. في عندك ساي ريت او ساي فريكوانسي، هذه الريت تبعها 4 ل 8 مرات في الساعه. المفروض انت تاخذ ساي دي بريث 4 مرات ل 8 مرات في الساعه، 4 ل 8 في الساعة صاي. فالصاي ريت 4 ل 8 في الساعة في الأور. أما الصاي فوليوم مرة ونص لمرتين من التوتال فوليوم. تمام، هي الديب بريث مهمة جدا، بكون النفس أعلى من التوتال فوليوم. الإشي اسمه بيك انسبيراتوري بريشر، البيك انسبيراتوري بريشر بي اي بي، بيك انسبيراتوري بريشر هنا it is value used to set pressure الارم ليميت. هذا لما بوصل للقمة مش مسموح اكثر من هيك، يعني البيك ان سبايرتري بريشر، يعني قال لك انا لعند هنا الضغط وقف، ممنوع يعلى اكثر من هيك، اذا علي بيشغل الار. هذا بسموه بيك ان سبايرتري بريشر. لما يعلى الضغط اعلى عن هيك ضغط اللنج، الهواء داخل اللنج ايش عمل لي انذار الار. فقال لك هي فاليو يوز تستعمل تو ست بريشر، انك تحط الضغط الارم ليميت، حدود للضغط ما يطلعش، اذا طلع اكثر من هيك يعطيك ايش الارم تنبيه. In adult if the peak airway pressure is persistently above 45، يعني في البالغين إذا أعلى 45 بيعطيك أعلى 45 سنتيمتر مية بيقول لك إيش؟ أعطيني الآر. The risk of barotrauma is increased، فبتكون باروتروما يعني إيش؟ عالية، يعني هاي ريسك للباروتروما. In infant and children it is unclear what level of peak، يعني مش مبين في الأطفال قديش الليفل تبعه may cause damage، يعني يقول لك إن البالغين أكثر من 45 بيعمل لك باروتروما، لكن الأطفال ما حددوش قديش. لكن إن جنرال بشكل عام keeping peak pressure below 25 is desired، يعني في الأطفال خليه
اقل من 25. اذا في البالغين اكثر من 45 بيعمل لك باراتروما، لكن في الاطفال مش عارفين، لكن قال لك خليه في الاطفال اقل من 25. تمام، اقل من 25. في انه بقول لك هذا مين البي اي بي برشر، بيك انسبيراتوري برشر، اللي هو ضربه اعلى من هيك بيعطيك انذار. اما البرشر ليميت حدود الضغط، قال لك هاي برشر ليميت از ذا ماكسيمم برشر. تمام، هاي برشر، الاسم برشر ليميت يعني حدود الضغط. قال لك هاي برشر ليميت حدود الضغط العاليه از ماكسيمم برشر ذا فنتليتور كان جنريت تو ديليفر ذا بيست تادل فول. يعني قال لك انه هاي برشر ليميت، الحد الاعلى للضغط هو اعلى كميه ضغط ممكن يوصلها الجهاز للمريض مع التادل فوليوم. قال لي ذات وانس هاي برشر ليميت از ريتش، بمجرد ما وصل انا لاعلى حد للضغط inspiration is determined، بوقف ايش الانسبيريشن. هذا لما احنا نشتغل على مين؟ على البريشر فوليوم، ومجرد ما اوصل للهاي بريشر ليميت بيوقف الانسبيريشن. قال لي يوجوالي 10 ل 20 سم من الميه above the بي اي بي، يعني بتلاقي غالبا بحطوا البريشر ليميت من 10 ل 20 اعلى من البريشر انت بيك انسبيريشن بريشر. لو احنا البيك كان 45 مثلا، هنا بنخلي البريشر ليميت او الهاي، تمام، البريشر ليميت بيكون ايش 10 ل 20 above البي، اعلى من الايش الضغط تبعته 10 ل 20. يعني كلام مش كتير إن نقول مهم. 10 sensitivity او بسموه trigger sensitivity، هذا مجس بالجهاز عشان يعرف مين بياخذ النفس، يسمح بتغيير انه التنفس اخر، يعني المريض ان ياخذ النفس، بسموه sensitivity trigger sensitivity، مجس في الجهاز. sensitivity defined as the هو level of spontaneous effort need to trigger، يعني level مستوى spontaneous effort الجهود التلقائية المحتاجة to trigger للتريجر هذا machine inspiratory breath، انه قديش يتنفس الماشين. that the sensitivity function control the amount of effort need to initiate inspiration، بتحدد قديش بده احنا جهد عشان ما يبدأ التنفس. increasing the sensitivity زيادته بين قوسين requiring less negative force، بتتطلب انه اقل negative force. decrease the amount of work the work of the patient must do to initiate ventilator breathing، يعني هي بتقلل decrease كمية التعب بتاعت المريض عشان يبدأ انه يتنفس. contrary to decreasing the sensitivity increasing the amount of negative to decrease عشان تقلل السنسيتيفيتي increase the amount negative pressure. فاحنا قلنا في الاول انه increase the sensitivity بتتطلب less negative pressure، لما بدك تزود السنسيتيفيتي بدك less negative pressure، لكن لما بدك تزود السنسيتيفيتي بدك ايش؟ بدك تزود، عفوا لما بدنا نزود السنسيتيفيتي هنا بدك تقلل نيجاتيف بريشر، لكن بدك تقللها بدك تزود النيجاتيف بريشر. احفظوا من هنا، increase sensitivity بدك less negative pressure، اما decrease sensitivity بدك increase negative pressure. فهي هنقلها decrease إلها أعطيك increase للنيجاتيف pressure that the patient need to initiate inspiration and increase the work of breath. فإنه sensitivity increase sensitivity بتريح المريض، بتقلل نيجاتيف بريشر بترتاح جهد اللنج. اما لما بدك تقلل السنسيتيفيتي يعني هتزود نيجاتيف فورس فبدك تعب المريض. قال لي the most common setting for pressure sensitivity من 1 ل 2. فالأكثر شيء في البريشر sensitivity معدلها من 1 ل 2. أنا هذا بصراحة أول مرة أسمع فيها، أنا كلمة sensitivity ما سمعت قبل هيك. ما جس بيعرفك مين اللي بياخذ النفس، تمام، بيعرفك مين اللي بياخذ النفس. بدك تزود السنسيتيفيتي بتريح المريض فتكون هتقلل النيجاتيف، لكن بدك تقلل السنسيتيفيتي هتتعب المريض وهتزود النيجاتيف فورس. فهي اصلا الموست كومن سيتنج للبريشر سنسيتيفيتي من 1 ل 2. اخر واحد تقريبا عندنا هنا فنتيليتر الار. الار منبه او انذار، بكون عندنا مشكله لازم نروح نشوف ايش المشكله هذه. ميكانيكال فنتيليتور كومبيرز دبل اند فيجوال الار، يعني مرئي، يعني يا مرئي او سمعي، اوديال سمعي اند فيجوال نظر، يعني بيكون الارم غماز احمر الصوت توت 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 which act as immediate بيعمل مباشرة ويرنج تنبيه سنجل اشارات تنبيه تو الالتر فنتيليشن، لانه تغير في التنبيه، تغير ايش عندك، الوصله فكت، المريض صحي، سحب الانبوب، هذا بسموه الارم. قال لي الارم سيستم كان بي كاتيجوريز according to volume and ممكن حد حسب الفوليوم والبرشر، اذا عالي الضغط نزل الضغط، اذا
زاد حجم الهواء قل حجم الهواء اشتغلنا انت يا الارم. فنتليتر الارم must never be in good or هي ممكن في صح والغلط مهمه. لو انت قاعد في المستشفى العنايه الارم تو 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 تشغل، اياك تتجاهله، اياك. الفنتليتر الارم must never يجب نيفر ابدا ابدا ignored انك تتجاهله او ديس ارم يعني انك تطفيه. تمام. مهمه جدا، ده لازم ايش بدك تعمل؟ اسيست بيشنت، ساعد المريض. اول شيء لما يشتغل لك الالارم اسيست بيشنت، ساعد المريض. ممنوع تتجاهل الالارم تيجي ايش؟ تيجي في الصح والغلط. بعد قال لك كان بديك على باراميتر نيد تو ادجست تو امبروف اوكسجينيشن اند فنتيليشن، اشياء عشان هذه خليها لحاله، لانه هذا شغل ثاني بدك كيف انت تحسن الفنتيليشن. خلصنا من الار من الثقر من الاكسجينيشن والفريكشن والتادل فوليوم كذا، توقف فينا وبنكملها في فيديو لاحق. يعطيكم العافيه.